من اعداء الشعب، وهذا عبد الله مسكين. الميدانية طيران. أخي ما حسينا ودرينا إلا إجا الطيران وبلش ضرب 3 4 غارات، بيخسر على الجبهات، بيروح له فطايس كثير، بيجي بيتفشفش وين؟ بالمدني. الله وكيلك ما حسينا إلا الطيران إجا وبلش ضرب، صار عندنا شهداء وجرحى والحمد لله. جسر الشغور اليوم نفذ الطيران الحربي أكثر من 4 غارات على مدينة الجسر، وصار في شهداء وجرحى كثير. وهون ما في غير مدنيين، هون ما في مقرات، ما في جبهة نصرة، ما في أي فصيل هون في الحارة هون عندنا بالجسر. مروان؟